الوقت عم بيقطع بسرعة، صار لازم تجهز بيتك. من 11 ل 18 أيار هاي كارت بتقدم لكم Home Sweet Home لتلاقي كل شي عبالك لتكمل بيت أحلامك، بس على highcart.com. شو ما بدك، ساعة اللي بدك.